بخلي مريض بشوش كده في الأربعينيات من عمره جاي يشتكي إن هو عنده بحة في صوته. بنعمل منظار على الحنجرة، لقينا كتلة لحمية كده شكلها مش لطيف. بالخبرة أنا ببقى مستبق الأمور شوية إن دي حاجة مش كويس. عملنا أشعة، لقينا إن فعلا ليها امتداد داخل الأحبال الصوتية إلى الحنجرة. طيب يا حبيبي، نعمل عملية وناخد عينة، وبالفعل طلع شك في محله. بعيد الشر عنكو، ده سرطان حنجرة ومن مرحلة متقدمة. فما تقوليش ان انت بعد تدخين اكتر من 20 سنة مجرد بحة صوت تعدي مرور الكرام. لو هي حاجة عابرة مع دور برد، بمجرد ما تتعالج اسبوع ولا 2 هتبقى زي الفل. اما لو هي مشكلة مزمنة في مدخن او واحد من عشاق شرب الكافيين، الشاي والقهوة، وبيتعرض كل يوم لأبخرة او تيارات هواء شديدة مع كل ده، طب انت ممكن تكون تعبان تعب جامد وما انتش عارف. من فضلك اكشف. منظار الحنجرة دلوقتي ممكن يعرفك المعلومة بدري، وربنا يكفيك شر الأمراض الوحشة إن شاء الله.